حياة كئيبة كئيبة، مكانات حلوة، بيوت حلوة، مناظر حلوة، بس حياة كئيبة. تعتبر ماكو حياة، يعتبر. لذلك العرب من يجون هنا ما يتحملون، أغلبهم يبقون فترة قصيرة ويغادرون السويد، واللي ما عنده مكان يروح بيه ومضطر يبقى يسلم أمره لله. والحمد لله والشكر. مع هذا الانجماد، مع هذا البرد، مع هاي الحياة الكئيبة، نعاني من العنصرية. العنصرية اللي غزتنا صار لها 10 سنوات.